الراجل البريطاني كان هيتجنن ويشتري منه الساعة، والياباني مستحيل ابيعها لك بأي سعر، مستحيل ابيعها لك. يا عمي اللي انت عاوزه هدفعه لك. كل شوية يظهر حاجة جديدة والبريطاني يتمسك بانه يشتريها والياباني يرفض انه يبيعها، لحد ما وافق الياباني. لكن كانت في مفاجأة. ايه هي المفاجأة؟ ايه هي القصة؟ تعالوا نشوف مع بعض مع احمد مصطفى وقناة كن نفسك. مستنيكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أحبابي الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم، وتعالوا بقى نسمع قصة النهاردة، القصة الجميلة اللي بناخد منها درس مهم جدا جدا جدا. درسنا النهاردة حصل في أحد الجمارك في إحدى الدول. بعض الركاب واقفين في الطابور، فراكب ياباني داخل على الجمرك وداخل على اللي هي السكان ماشين ديت عشان يعدي منها. فكان معاه شنطتين حجمهم صغير، لكن واضح ان هم تقال جدا، مش قادر الراجل يشيلهم. فالياباني واقف وعمال يزق في الشنطتين دول، وواضح ان هو بيعاني جدا. فاحد المسافرين اللي كان وراه في الصف وكان بريطاني الجنسيه قرب منه وقال له اسمح لي اساعدك. قال له اتفضل. قال له خلينا اشيل شنطه وانت شيل شنطه وهكذا، انا مش معايا شنط كتير لان انا مسافر رحله عمل قصيره وكده. فقال له انا متشكر جدا لذوقك. واثناء ما هم بيتكلموا فجاه الساعه اللي لابسها الياباني اصدرت صوت غريب شويه بنغمه غير معتاده. فالياباني بص في الساعه كده، ضغط على زرار، ظهر له شاشه زي ما تكون شاشه تليفون، ودارت محادثه في التليفون. ظهر حد وقعد يتكلم معاه، والبريطاني وقف وكان مبهور جدا. ايه الساعه اللي يضغط على زرار تبقى عامل صوره هولوجراميه ويتكلم فيها مع ناس وكلام من ده وبتاع. فابتدى الفضول ياخده، فقال له ايه الساعه الجميله دي؟ ممكن تقول لي جبتها منين او تبيعها لي؟ قال له لا، الساعه دي للاسف مش للبيع. المهم الراجل البريطاني قال خلاص مش مشكله. المهم دخل جه دورهم على آلة التصوير وهيعدوا وكلام من ده. ففجأة برضو الساعة رنت رنة غريبة جدا. فالياباني ضغط على زرار، ظهر له شاشة طلعت من الموبايل، ظهر له شاشة كده غريبة وكيبورد، وابتدى يجي له ايميل ويبعت ايميل. كل ده من خلال الساعة بصورة افتراضية وصورة هولوجرامية وحاجة. البريطاني بقى مش مصدق نفسه، قال له يا عمي ايه الساعة دي؟ انت جبتها منين؟ طبعا هو ما قالوش يا عمي، يعني احنا بنفترض يعني. فالساعة دي منين وجبتها ازاي وبكام وانا عايز زيها وانا عايز منها؟ يعني ده انت بتتكلم فيها وبتعمل فيها بتبعت ايميلات وتعتبر لابتوب متحرك او تابلت. ايه الساعة دي؟ قال له للاسف الساعة ديت مش للبيع. شوية وجاله رنة غريبة، بص لقى الساعة ديت فتحت حاجة غريبة وطلع منها ورقة فاكس مبعوث. الراجل استلم الفاكس ومسك الورقة بإيده وطبقها كده وحطها في جيبه. البريطاني خلاص بقى دماغه فلتت منه. ايه اللي بيحصل ده؟ انا مش معقول. ده ايه الساعة دي تعتبر يعني سكرتير متنقل او مكتب متنقل. ايه اللي فيها دي؟ انا عاوز اعرف الساعة دي بتيجي منين وبتيجي ازاي وتمنها كام. ما كانش البريطاني قادر يستحمل، فخد الياباني على جنب قال له انا عاوز افهم انت ليه مش عاوز تبيعني الساعه دي؟ انا هديك فيها 5000. قال له مش ببيع. قال له هديك فيها 20000. قال له يا سيدي الفاضل الساعه دي مش للبيع، انا اصلا مش هبيعها، انا بستخدمها فانا مش هبيعها. القصه مش قصه مغريات، قصه اني انا عاوز الساعه دي ومتكيف معاها ومش هقدر ابيعها. فالبريطاني لقى مفيش فايده، فخلاص سكت ومشي مع الياباني، وبرضه بيساعده في الشنطة اللي هو شايلها دي. ده شايل شنطة وده شايل شنطة. الياباني بالرغم من كل ده سايب الشنطة مع البريطاني، والبريطاني بنبل اخلاق مرضاش ان هو يقول له بس طب خد شنطتك بقى انا مش عايز منك حاجة، لا. وبرضه شوية ورنت الساعة رنة غريبة، فطلع منها مجسم معين لشغل. قام الياباني عمل عليها حاجات كل ده. والبريطاني قال له لا استنى بقى هنا، انا خلاص انا مستحيل اسيبك، لازم اشتري الساعة دي. انا هشتريها منك ب 300 الف دولار. الياباني قال له انت بتهزر؟ قال له لا مش بهزر. قال له انت معاك 300 الف دولار؟ قال له لا مش معايا، انا هكتب لك شيك دلوقتي واستلم الشيك وتاكد منه. قال له خلاص اكتب لي شيك. كتب الشيك. الياباني ضغط على زرار في الساعه، الساعه عملت اسكان للشيك وقالت ان الشيك سليم، وتحولت فلوسه على البنك في سويسرا، واصبح فعلا الفلوس مع الراجل الياباني. الياباني قال له خلاص كده انت حولت لي الفلوس وكده الكلام سليم، اتفضل تك ادي الساعه. قلع الساعه وقال له اتفضل ادي. طبعا مش الساعه دي يعني لكن بنفترض كده عشان حضراتكم تعيشوا معانا الدور يعني. قلع الساعه وقال له اتفضل الساعه
بقت بتاعتك وانا خلاص بعتها لك، وسابه ومشى. فجه البريطاني قال له استنى استنى، انت بعت لي الساعه، استنى خد الشنط بتاعتك، دي مش شنطك. قال له لا، دي مش شنطي، دي البطاريات بتاعت الساعه دي، الساعه دي ما بتشتغلش من غير البطاريات دي. صدمه مش كده؟ صدمه كبيره كمان. احيانا بنشوف حاجه بننبهر بيها فما بنسالش على كل حاجه تخصها. لما الراجل انبهر بالبضاعة، حضرتك كتير بتحصل معاك ما تروح تشتري حاجة ويقول لك، والبياع يقعد يعرض لك المميزات وكذا وكذا وكذا، وينسى يقول لك تفصيلة صغيرة ممكن التفصيلة دي تخلي البضاعة دي أصلا ما تناسبكش. ممكن تكون مش عيب، بس ممكن تكون تفصيلة مش مناسبة ليك. ممكن حضرتك تروح تشتري موبايل، الموبايل ده مثلا ما بيشتغلش إلا على ترددات معينة، ما يصلحش ليك. ممكن حضرتك تشتري موبايل مثلا في مميزات فتدفع فلوس كتير، المميزات دي انت مش هتنتفع بيها، مش هتستخدمها. ليه بنتصرف كده؟ المفروض انا اشتري حاجة اللي فيها اللي انا عاوزه بس، اللي انا محتاجه بس. الاجانب ما بيروحوش يشتروا كيلو موز وكيلو تفاح وكيلو برتقان، لا، يشتري موزة وتفاحة وبرتقانة، بيشتري اللي هو محتاجه بس. كتير بنشتري حاجات ونحطها في التلاجة لحد ما تبوظ، لان احنا مش كنا عاوزينها كلها، احنا كنا عاوزين حاجة بس، كمية بسيطة منها والباقي باظ. أكم من حاجات خدناها اشتريناها جبناها، وللأسف لأننا انبهرنا بس بالمظهر الخارجي أو انبهرنا بالشكل، وما دورناش على الجوهر، وما دورناش على كل حاجة. الراجل اشترى الساعة اللي كان بيحلم انه يشتريها، لكن اكتشف ان في عيب خطير جدا، عاوز يأجر اتنين يشيلوا له البطاريات بتاعتها. درس مهم جدا في الحياة، درس يخليك ما تنبهرش بسهولة، وما تفكرش تفكير قصير، فكر بعمق وشوف انت محتاج ايه بالظبط، وشوف الحاجة اللي انت بتشتريها دي عاوز منها ايه وهتديك ايه عشان تستفيد منها الاستفادة القصوى. زي ما بيقولوا كده، شغل عقلك وشغل دماغك كويس، وما تنبهرش وما تخليش اللي بيبيع لك يضحك عليك، لان مهنة التسويق والبيع للأسف الشديد بتنطلي على ناس كتير بعض الخدع فيها، فبياخدوا حاجات هم مش محتاجينها. ما تاخدش وما تشتريش غير اللي انت محتاجه. اتمنى تكون الرسالة وصلت، اتمنى تكون دخلت قلوبنا. اترككم في رعاية الله وامنه، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. حبايبنا الكرام، قناة جديدة، فكر متجدد، فكر غير تقليدي لكنه بيحافظ على الثوابت، موضوعات جديدة، موضوعات كتيرة، موضوعات متنوعة. هنتكلم في الدين، هنتكلم في العلم، هنتكلم حتى في الرياضة، هنتكلم في الطب، هنتكلم في كل حاجة، حتى أصوات القراء المتميزين هتسمعوها عندنا. اشتركوا معانا، اضغطوا على الرابط، ادخلوا هتلاقوا موضوعات كتير، هتلاقوا فيديوهات كتير. اشتركوا في القناة، اشتركوا في القناة، اشتركوا في القناة، وانشروا اللي بتشوفوه. واوعدكم انكم مش هتندموا. علقوا، سيبوا لنا تعليقاتكم، وان شاء الله يكون في افاده للجميع. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ايه ده، لسه ما اشتركتوش؟ جماعه اشتركوا في القناه، اشتركوا، وان شاء الله هتلاقوا كل مفيد، وهتلاقوا كل حاجه تعجبكم ان شاء الله. اوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.